المستثمرون الفرنسيون الذين يساعدوننا تمكنوا صحبة رجال الأعمال التونسيين من التعرف على الفرص السانحة ودعم هذه الشراكة الاستراتيجية التي تدعم العلاقات الاقتصادية الثنائية وتدعيم المبادلات بين بيئتي الأعمال في البلدين. على المستوى الاقتصادي العام يسعدني أن أنوه بالقرارات الفرنسية الشجاعة التي حولت الديون وإيرادات فرنسا التي تأكدت من أجل دعم تونس في المنتديات الدولية. ويسعدني أيضا أن أحيي باسم تونس الالتزام الفرنسي الكبير في نجاح مؤتمر الاستثمار في شهر نوفمبر الماضي تونس 2020. وبهذه المناسبة فإن التعاون بين بلدين وصل إلى مستوى لم نصله من قبل من خلال التزامات فرنسا لدعم مخطط التنمية 2016 و2020 من قبل الوكالة الفرنسية للتنمية التي وصلت 1.2 مليار يورو، والذي يفتح مجالات جديدة للاستثمار. وهذه العلاقات التي نحتفل بالذكرى 125 لإرسائي في تونس. وأود أن أحيي هنا الغرفة التونسية الفرنسية للتجارة والصناعة على هذه المبادرة التي تحاول بكل نجاعة أن تلعب دورها كدافع بين بلدينا، وخاصة لدفع اقتصادنا من خلال تنظيم هذا المنتدى. فخامة الرئيس، أن زيارتكم إلى تونس في رأينا علامة تحالف متجدد في تونس بين بلدين وأمتين تحترمان بعضهما البعض ويتقاسمان ليس التاريخ بل الحاضر والمستقبل. وإن فرنسا وتونس يتقاسمان قيما، وهذه قيم إنسانية لعالم يتميز بالكرامة والمسؤولية، عالم يتميز بالتنافس والتضامن ويحمي حقوق أجيال المستقبل. نحن نتقاسم منذ مدة طويلة هذه القيم التي تنضاف إليها اليوم قيمة الديمقراطية وقيمة الإنسانية والتسامح والمساواة بين المرأة والرجل. وأعتقد شديد الاعتقاد أن تشابك مصالحنا تأتي من تشابك مصائرنا وليس العكس. إن تونس وفرنسا يرفعان لواء الحرية والكرامة ويتبعان نفس الأهداف في المنظمات الدولية، وإن توافق رؤانا تجعل أن من البديهي والضروري أن هذه العلاقات علاقات جيدة. سيداتي سادتي، أعتقد أن العمل المتواصل لبناء ديمقراطية حقيقية ومستدامة ومتضامنة هي حدث كبير لفرنسا التي ترى أن في ضفة الجنوب المتوسط هناك شريك أكيد، ولم يخلق الفكر الإنساني أفضل من الديمقراطية من أجل تأمين الحدود وتأمين مستقبل الشعوب. فالديمقراطية التونسية ليست حلا لتونس بل هي حل لجميع ديمقراطيات بلدان المنطقة. فالديمقراطية التونسية هي على الطريق الصحيحة، وعلينا أن نعمل على تأمين استدامة هذا المسار. وتونس تفتخر اليوم أنها التحقت بدائرة الدول الديمقراطية، وهي تونس واعية كثيرا بالتحديات التي عليها أن تواجهها والطموحات المشروعة لمواطنينا من أجل حياة أفضل وظروف أفضل للتعبير عن قدراتهم وكفاءاتهم وآمالهم، وهي اهتمامنا الشاغل. ونحن متأكدون أن فرنسا ستكون بجانبنا في هذا العمل النبيل. واليوم فإن الطلبات المشروعة التي يطالب بها مواطنون من شغل ونجاعة الإدارة والحوكمة ومكافحة الفساد والاقتصاد الموازي فهي تحديات نريد مجابهتها. وبالتأكيد فإن مؤشرات ازدهار اقتصادي ملموسة وتونس عليها
أن ترفع هذه التحديات التي تواجهها اليوم، وهي إنجاح إقلاعها الاقتصادي. إن تنفيذ مخطط التنمية 16 و2020 و2000 سيسمح لتونس لإرساء التوازنات الاقتصادية العامة الكبرى وبلوغ نسبة نمو ب5% في غضون سنة 20 و2000، وهي الأساس التي سنبني عليها الإصلاحات من أجل إضفاء المزيد من الديناميكية في تونس، والتي تتعلق بالحوكمة وحوكمة المؤسسات العمومية والإصلاح الإداري واللامركزية ومكافحة الفساد. إن اليوم تونس على طريق الإصلاحات، والبلد بحاجة إلى إصلاحات أكثر من أي وقت مضى. لقد بدأنا في إصلاح المالية العمومية وصناديق الضمان الاجتماعي، ونحن سنطلق المفاوضات مع الشركاء الاجتماعيين في خصوص إعادة هيكلة المؤسسات العمومية ونظام الدعم، وسنبدأ أيضا في إصلاح منظومة الصرف لتشجيع الاستثمار في تونس، وبالطبع وبالتأكيد إعادة أو تيسير الإجراءات الإدارية التي تعبر العقبة الكبيرة أمام الاستثمار. ونحن واعون أن تونس بحاجة إلى إصلاحات هيكلية، إصلاحات في الجوهر. إن بعض الإصلاحات يمكن أن تكون صعبة وتتطلب مجهود هام وتضحيات أيضا، لكن إنهاء هذه الإصلاحات يجب وهي ضرورية لتوازن الاقتصاد التونسي، مما سيسمح لمواطنينا أن يطمحوا في التقدم والازدهار. سيادة رئيس الجمهورية الفرنسية، نعتبر أن من ضمن شركائنا الذين يدعمون التقدم الاقتصادي التونسي هم ينتبهون لمستقبل تونس ويعملون من أجل إنجاح التجربة التونسية. واسمحوا لي أن أؤكد طبيعيا أن تونس تعتمد على فرنسا وتعول على فرنسا إلى جانب الأرقام الاقتصادية الهامة، والتي ستسمح لفرنسا أن تكون في نفس الوقت حليفنا الأول ومزودنا الأول بتأمين 20% من مبادلاتنا الاقتصادية والتجارية، والتي تقدم أكبر الاستثمارات الأجنبية في تونس مع 1400 مؤسسة فرنسية، أي 40% من جملة المؤسسات الأجنبية. أن زيارة الدولة التي يوديها سيادة الرئيس باجي قايد السبسي في سنة 15 و2000 أو مشاركته في قمة التغيرات المناخية في باريس في ديسمبر الماضي يعكس أهمية الحوار والتشاور بين سامي المسؤولين من أجل تدعيم مختلف جوانب هذا التعاون. ونحيي أيضا اعتماد البيان المشترك بعد اجتماع المجلس الأعلى التونسي الفرنسي في شهر أكتوبر الماضي، الذي يتضمن 4 خرائط الطريق، والذي يشمل العدالة، الأمن، التعليم العالي، التدريب المهني والمجال الثقافي. أن النقاشات التي التأمت بمناسبة هذا المنتدى يعطيني الإيمان العقيد أننا ملتزمون جميعا بهذه الالتزامات، وتونس وفرنسا المجتمعان على قمة التمثيل السياسي يشهد بتوافق وجهات النظر، فاجتمعنا في إطار قطب هام في المنطقة على مستوى الاستقرار والأمن وتنقل الثروات والأشخاص والتحول التكنولوجي والمعارف والمركزية بين المؤسسات والجمعيات والمواطنون الذين هم من أهم جوانب هذا التبادل. وهذه الزيارة ستساهم في تدعيم هذه العلاقات وستساهم في ازدهار بلدينا وتطوير شعوبنا وستدعم اقتصادياتنا، وهي ما نتمناه اليوم بين تونس وفرنسا. وشكرا مرة أخرى على حضوركم في تونس، وأشكركم على حسن انتباهكم.
سيد رئيس الحكومة، سيدتي سادتي الوزراء، سيدتي وسادتي أعضاء البرلمان، سيدي رئيس البلدية، سيدتي سادتي حضرة الأصدقاء، أنا سعيد أن أكون معكم اليوم وأن أجد رئيس الحكومة يوسف الشاهد في الجولة الأولى والدورة الأولى لمنتدى الأعمال التونسي الفرنسي. وأود بدوري أن أشكر الغرفة التونسية الفرنسية للتجارة والصناعة ولجنة تونس لمستشارية التجارة الخارجية بفرنسا اللذين ينظمان هذا المنتدى، وأشكر أيضا مختلف المنظمات التي ساهمت في نجاح هذه التظاهرة، اتحاد الصناعة والتجارة ومنظمة مؤسسات المواطنة. لقد ذكرتم التحديات والرهانات، وأود أن أعود إلى هذا الوضع الخاص الذي نعيشه اليوم والذي نتقاسمه اليوم، وأود أن أتحدث كيف على الجانب الاقتصادي العام ومن خلال هذه العلاقات يمكن أن نشارك جماعيا. لقد ذكرتم بالرهانات وذكرت هذا الصباح هذه الرهانات بعد نقاشاتنا بالأمس وبعد النقاش المطول الذي أجريته مع سيادة رئيس الجمهورية وأمام ممثلي مجلس نواب الشعب. ما يحدث اليوم هو أساسي، لكنه ليس أساسي لتونس فقط، وهذا شيء كبير، لكن أساسي لكامل المنطقة، فهو أساسي بالنسبة للعالم العربي وبالنسبة لفرنسا. العديد من المؤسسات الحاضرة هنا تعرف ذلك، حيث هناك أكثر من 1300 مؤسسة تشتغل في تونس، وحياتهم وتطورهم يحدث على أرضكم. هناك أكثر من 30,000 فرنسية وفرنسي يعيشون، وهناك أكثر من 800,000 تونسية وتونسي حاملي الجنسيتين يعيشون بفرنسا. وما تقومون به اليوم يهمنا، نجاحكم يهمنا، لأن إذا ما فشلتم اليوم فكل الرهان الذي رهناه على تونس يفشل. وبالتالي تحدثت كثيرا عما ذكرتموه منذ قليل في المثال التونسي، إن قوة الشعب والمجتمع المدني أيضا وبفضلهما نتواجد اليوم. فهناك ممثلي الأعراف وهناك ممثلي النقابات والمجتمع المدني، حملتم شيئا، وتونس مدينة لشعبها ولمجتمعها المدني وإلى المجتمع السياسي، وهذا النموذج الوحيد والفريد يجب أن يعمم. والعلاقات الاقتصادية هي عنصر أساسي من هذا التحدي لشيء مبدئي. هو ما نراه اليوم مهدد ومهاجم ومدفوع في ظل العولمة التي نعيشها، وهو ما أوروبا والحوض المتوسط خلقه في القرن الثامن عشر، حيث هناك الديمقراطية والحرية الفردية واقتصاد السوق والالتزام بعدالة اجتماعية ووحدة وطنية. فهناك مشروع، وهو مشروع تقدم الشعب ومشروع للطبقات المتوسطة، وهو ما نراه في الديمقراطيات الليبرالية منذ القرن الثامن عشر. واليوم نحن أمام أزمة لهذا النموذج، وهذه الأزمة في جميع الأماكن، وهي ما تواجه مع الإرهاب والتطرف الديني والانحرافات الرأسمالية. وهذه الرأسمالية التي تفسر للمواطنين عدم التوازنات والحيف الاجتماعي، فهذا غير مقبول. وهناك انبهار بالأنانية والتطرف الديني والقومية وكل الأمراض التي كنا نعتقد أننا قضينا عليها. لقد اخترتم في أسوأ مراحل التاريخ الطريقة العكسية، أي أن تجعلون من تونس ديمقراطية ملتزمة بالحريات الفردية والمساواة بين المرأة والرجل، وتؤمنون باقتصاد مفتوح يفتح مشاريع للمستقبل. فإذا لم تنجحوا
ستكون عقبة إضافية في حديقتنا وعقبة إضافية قد تساهم في انحدار ديمقراطيتنا. العنصر الثاني هو أنكم نجحتم في الثورة الثقافية والديمقراطية، وعليكم أن تواصلوا في الثورة الاقتصادية والسياسية، لأن النجاح هو أن نفهم الشعب التونسي أن ما قمتم به منذ 7 سنوات وخاصة منذ دستوركم الجديد يجب أن ينتفع به الجميع. عليه أن يعيش المواطنون بشكل أفضل، وهو شيء بديهي، وهناك على المستوى التربوي نجاحات، لكن يجب أن تصاحبها نجاحات اقتصادية، وصراعكم اليوم هو ما يجب علينا أن نساعدكم فيه. أولا، وهو العنصر الثاني الذي أود الحديث فيه على مستوى الإطار الاقتصادي العام. ليس هناك اقتصاد يتطور إذا ما لم تسمح بذلك القواعد الاقتصادية، وفي هذا الصدد أنتم أنجزتم الكثير وأهنيكم على ذلك. ونحن وقد قلتم أنكم متمسكون بالإصلاحات التي تريدون صحبة رئيس الجمهورية تنفيذها. فإذا ما أرادت تونس الكثير من الأنشطة الاقتصادية ومواطن الشغل، فأنتم بحاجة إلى البرامج التي سطرتموها كمكافحة الفساد، وهو ما يمكن من إرساء الثقة تجاه السياسيين وتجاه المجتمع بأسره. وإذا ما أرادت تونس أن تربح هذه المعركة الاقتصادية فهي بحاجة بوضوح إلى تيسير هياكل الدولة واتخاذ سلسلة من الإصلاحات الهيكلية العميقة لتكون الدولة أكثر نجاعة وأن تقترب من المواطن، وأن تكون الإجراءات الإدارية يسيرة وقصيرة. ولا أريد هنا أن أطمئنكم ولن أختصر ما تقومون به بقول أنكم سيادة رئيس الحكومة تقومون بعمل كبير، وأنا أعرف رئيس حكومة آخر من الضفة الأخرى من المتوسط، وفي هذا الوقت هو بصدد القيام بمجهودات من أجل إصلاح الحوكمة في فرنسا، وأعرف هذا الصراع وأنتم لستم محتكرون هذا الصراع. لكن هذه الإصلاحات هي ضرورية من أجل ضمان وتأمين إطار اقتصادي عام للتنمية، وما يمكننا أن نساهم فيه كما قلتم. وأود أن أؤكد على ذلك المستوى الثنائي 1.2 مليار يورو في غضون سنة 22 500 وألف، وهو الالتزام الاقتصادي العام الذي يتلائم مع الالتزامات التي اتخذتها من أجل المساعدة لتطهير الإطار المالي لتونس. وهو أيضا ضروري أن نأتي مع هذا الالتزام بمشاريع ملموسة، مشاريع في البنية التحتية، مشاريع هامة لكامل البلاد. وهذا الدعم يأتي من خلال أنشطة لتطوير رأس المال البشري والشراكات ومشاريع كبرى. أذكر المستشفى الجوي بقفصة الذي سنموله ب80 مليون يورو من خلال تحويل الديون، وهذه الأمثلة هي التي تسمح أن تعطي بنية تحتية للتنمية المستدامة لفائدة المجتمع ولفائدة علاقتنا. ثم التزامنا الآخر لمساعدتكم على بناء هذا الإطار الاقتصادي العام هو في إطار القرارات الكبرى التي سنتخذها في المجال الأوروبي. وأنا مقتنع أن هذا لا يرتبط بالعلاقة الثنائية المهيكلة، لكن العلاقة بين الاتحاد الأوروبي وتونس. فهناك مفاوضات جرت في السنوات الأخيرة واتفاقيات هامة تم إمضاؤها والتزامات مالية، ويجب أن تواصل أوروبا أن تكون في الموعد مع ما خططه حتى تتمكنوا من مواصلة جميع المشاريع بطريقة فضلة، وحتى نرافقهم على مستوى الهندسة والخبرة. ثم الدعم التام الذي أود أن أقدمه لكم في إطار
اتفاقية التبادل الحر، لأن اتفاقية التبادل الحر الكامل والمعمق ضروري وسيربط علاقات اقتصادية أمتن والتي سعود بالنفع علينا جميعا، وهي هامة بالنسبة لتونس. وتطبيع العلاقات، وفرنسا لم تدخر جهودها مع جهود حكومات أخرى حتى نتمكن من تبادل ومناقشة جميع المسائل، وسنرافقكم في نضالكم خاصة لفتح الفضاء الجوي من أجل إدماج اقتصادي أفضل وحرية تنقل الأشخاص، وهذا هام في نضالكم وفرنسا إلى جانبكم. ثم هناك أيضا إضافة إلى هذا الإطار، وهي النقطة الثالثة والأخيرة التي أود التأكيد عليها، وهي حيوية الشراكة الاقتصادية من خلال أعمال ملموسة وما يمكننا وما يجب علينا أن نقوم به في الحياة الاقتصادية التونسية. ولهذا السبب وإلى جانب ما نقوم به اليوم عبر الوكالة الفرنسية للتنمية ومختلف المشغلين، وما نقوم به على مستوى التعاون الاقتصادي والتربوي والثقافي، لأن هذا يتفاعل مع بعضه البعض، نريد أن يكون لنا بداية من هذه السنة خطة استعجالية ل50 مليون يورو لتسريع المشاريع التي ستسمح للشباب والكهول أن ينفذوا مشاريعهم وأن ينفذوا إلى السوق وأن يكتسبوا الخبرة وأن يحصلوا على مرافقة ومصاحبة مالية وإنسانية على مستوى الخبرة التقنية لتنفيذ مشاريعهم، لأنكم أمة لها هذه الطاقة، طاقة ريادة الأعمال وللإجابة على المرض الكبير الذي يعاني منه اقتصادكم، وهو بطالة الشباب من خريجي الجامعة. ونحن نود أن نعطيكم الإجابة المطلوبة، وهذا ضروري وهو هدف هذه المبادرة. ثم هناك العمل الذي ستقوم به المؤسسات، 1400 مؤسسة تخلق 140 ألف موطن شغل، وتبقى فرنسا المستثمر الأول في تونس في قطاعات رئيسية: الطائرات، السيارات، النسيج والملابس والخدمات، وقطاعات أخرى، وأنشطة الهاتف والخدمات المالية وغيرها التي أسهى عنها. وكل هذه المؤسسات انخرطت بعمق منذ سنوات ومنذ عشريات، وفرنسا تقهقرت في السنوات الأخيرة في حصتها من السوق، وفقدنا مكانتنا الأولى لفائدة إيطاليا سنة 17 و2000. كل شيء ممتاز، لكن لا يكفي، ولا شيء يمكن أن يفسر ذلك إلا أننا لم ننخرط بالشكل الكافي ولم نعبئ طاقاتنا بالشكل الكافي. ولهذا قمنا بتحديد 6 أولويات قطاعية لقد ذكرتم، وهي موجودة في خارطة الطريق التونسية الفرنسية للتنمية الاقتصادية: الصحة، التربية، الفلاحة، السياحة، الرقمنة والطاقة. وهناك أمثلة حيث تمكنا من العمل بشكل جيد، وأخذ صناعة الطائرات والطيران، وهي مثال جيد لتعاوننا. منذ 20 سنة لم تكن هناك صناعة طيران في تونس، واليوم هناك 3010 موطن شغل و50 مؤسسة أغلبها فرنسية تشغل تونسيات وتونسيين، مع إلياد وهي فرع لإيربوس وهو مثال لمركزية إيربوس. فإذا ما كان هناك مثال للتعاون نحن نعرف كيف نقوم بذلك، وعلينا أن نقوم بالدفع، والدولة ستضع كل إمكاناتها، ونحن سنأتي بالمؤسسات الكبرى والصغرى من خلال استراتيجية كما كان ذلك في صناعة الطيران، ونقوم بالتدريب وتطوير المنظومة. ثم فإذا ما أردنا النجاح في هذه التعبئة يجب أن نتبنى منطقا يتماشى مع أولويات اقتصاد السوق، وهي اللامركزية المشتركة. كانت هناك محاولات في العشريات الأخيرة في فرنسا، ونقول دائما يصعب أن نحصل على التنمية في فرنسا، فلنذهب إلى السوق الأجنبية لنعالج
اندحار نمونا الاقتصادي لنجني أرباحا، لكن لا نعمل من أجل تطوير البلد الآخر. هذا لا يمكن أن ينجح في الوضع الذي توجد فيه تونس، وللأسباب التي ذكرتها والتي سأذكرها، أن استراتيجيتنا الاقتصادية المشتركة لا تنجح إلا من خلال المركزية المشتركة. فنحن لا يجب علينا أن نبحث في الكلفة المنخفضة والكفاءة المهنية المنخفضة، لا، يجب أن نبحث عن سوق حيث هناك كفاءات وخبرات و أشخاص مكونون وهي قوة تونس، والنفاذ إلى سوق في هذا المنطق نراه يتطور في السنوات الأخيرة، وخاصة في صناعة السيارات، والذي يجب أن نشجعه في القطاعات الأخرى، لأنها تسمح بأن نعمل على استدامة هذه المؤسسات، وأن يكون هناك منطق وراء استقرار هذه المؤسسات، وأن نعمل على المدى الطويل. وهنا أريد أن أحيي صندوق المركزية المشتركة فرنسا وصندوق الودائع التونسي، وهذه التعبئة لتطوير القطاعات الرئيسية يجب أن نسيرها معا معكم أنا من خلال تبادلاتكم ونقاشاتكم التي جرت هذا الصباح، ويجب أن تواصلوا هذا مع التزام أكثر، وسنعمل على مضاعفة مبلغ الاستثمارات في السنوات الخمسة القادمة. يجب أن نقوم بذلك، والدولة الفرنسية ستعطي الإطار والمساعدات، لكن أنتظروا تعبئة عميقة وكبيرة من مختلف الأطراف الفاعلة الاقتصادية الفرنسية من أجل التعبئة في إطار ما كنت ذكرته. وأعتقد أن على مستوى السياحة والخدمات والصناعات الغذائية والصناعات والرقمي أمامنا الكثير يمكن أن نقوم به، وهذا التطور يتنزل في إطار ما تحدثتم عنه، ويعتمد على شيئين هامين، وهو جوهر الاستراتيجية التي تأتي من الأطراف الفاعلة الاقتصادية. أولا اللغة وروح المبادرة. اللغة شيء بسيط، فعندما نتحدث الفرنسية وهو أفضل جواز سفر للنفاذ إلى منطقة اقتصادية غير مسبوقة، تتحدثون العربية والإنجليزية إضافة إلى ذلك، لكن من البديهي أن اللغة الفرنسية هو نفاذ إلى أسواق وإلى فرص سانحة في إفريقيا وفي المتوسط وفي أوروبا وما وراء ذلك، وبالتالي فهي قوة اقتصادية. ولهذا السبب أن الالتزام الذي نأخذه في مجال الفرنكوفونية هو التزام اقتصادي، لأن المؤسسات التي ستتم مرافقتها ستقوم تشغيل الشباب الذي سيتم تدريبه في هذه المدارس، لأن النضال ضد الظلمية والانهزامية هو من خلال هذا الالتزام من خلال بعث 6 رابطات فرنسية. وأود أن أشكر هنا وما دعمه السيد رئيس الحكومة وسيادة رئيس الجمهورية، فهو التزام نأخذه إلى جانب تونس من خلال احتضانها لقمة الفرنكوفونية لسنة 2020، والتزامنا لتطوير هذا مشروع الجامعة التونسية الفرنسية لإفريقيا والمتوسط للتدريب ليس الشباب التونسي لكن شباب جميع المنطقة، بلدان المنطقة وإفريقيا، حتى تكون فضاء امتياز تربوي وثقافي، وبالتالي مكان ممتاز تكوين رأس المال البشري. فالفرنكوفونية هي فرصة سانحة، عليكم أن تمسكوا بها وأن تطالبوا بها، وعليكم تطويرها، لأنها ستفتح أسواقا انطلاقا من تونس. وهناك نقطة أخرى نتقاسمها وهي روح المبادرة. فرنسا بلد يخلق رواد الأعمال، وفي الفضاء الأنجلو ساكسوني حيث نتحدث بالإنجليزية، والفرنكوفونية لا تتطور إلا من خلال التبادل. وهناك كلمة افتكى منها الأنجلوساكسونيون وهي كلمة entrepreneur أي ريادة الأعمال، ليس هناك مرادفها في الإنجليزية، فهم أخذوا تلك الكلمة وتبنوها، ونحن رواد أعمال من ضفتي المتوسط، وهو ما يخلق حيوية مجتمعاتنا
وهو ما يدفعها روح الإبداع وركوب المخاطرة، وهو ما نطلبه وهو ما ستقوم بإصلاحاتكم. وهذا لا يجب أن نسيء تقديره. علينا أن نعمل من دعم إصلاحاتكم من خلال مبادرات ملموسة، وهناك العديد منكم من سيتبنى ذلك من خلال مدارس 42 التونسية ومن خلال تأسيس المؤسسات التي وفي كل مرة نأخذ محضنة المشاريع. وكلما أشاهد شخصا أطلب منه أن يحدثنا عن مشروعه، وهو يجعلني أتأكد أن ما هو مشروعك لي. أنا شاهدت هنا شبابا ورواد أعمال لهم مشاريع وهم يرغبون في تنفيذها، وهي سعادة كبرى. وأمام هذا المنتدى أود أن أقول أننا نتقاسم الفرنكوفونية وروح المبادرة، ولا يجب علينا أن نتمسك بهما، بل علينا أن نطورهما من أجل تحفيز شبابنا لينتفع منهما، أن ينجح شباب لنفسه وأن تكون القدرة على ذلك. هذا سيادة رئيس الحكومة، سيداتي وسادتي الوزراء، ما أود أن أقوله لكم بعد انتهاء أشغالكم. أود أن أقول أن تونس تعيش مرحلة تاريخية لها ولنا، وأننا سنكون بجانبكم لبناء إطار هذا النجاح الاقتصادي وحيوية هذه العلاقة، علاقة الأعمال. لكن في نهاية المطاف ستكون أنتم في الساعات الداكنة والتي دكها الشك، فإن المجتمع المدني التونسي كان حاضرا. فالمجتمع المدني كانت له تلك القوة ورباطة الجأش وهذه الحيوية وتلك الرغبة، وعلى المجتمع المدني أن يواصل أن يكون هناك وسنساعده. يجب عليه أن يحمل المشاريع وطموحا، وأتمنى بكل قواي أن رواد الأعمال والمؤسسات المتوسطة على غرار المؤسسات الكبرى الفرنسية ستكون بجانبكم، لأن تعرف مثلي أن مستقبلهم موجود هنا، مستقبلهم الاقتصادي وفي كامل المنطقة، وجزءا أيضا من القيم التي سمحت لهم أن يكونوا هنا وتلك القيم التي يتقاسمهم. شكرا لهذا المنتدى، شكرا للمبادرات التي خدتموها، سنكون معكم ونعود عليكم. شكرا.